شهيق زفير. ال live يتكوبا parce que ماهمش يديروا في les j'aime وفي les commentaires، c'est pour ça يتكوبا ال live. يدخلوا غير يشوفوا، ما يديروا ni les j'aime ni commentaire ni l'ambiance ni rien du tout، c'est pour ça يتكوبا ال live. بعد يقول لك ماناش نسمعوا في les prix وماناش نعرفوا وماناش منا وماناش منا. راكم حابين تسمعوا les prix وتشوفوا la suite تاع جديد، الله يبارك، اللي حطيناه اليوم همه وشان. شوفوا الله يبارك le modèle، شوفوا les anneaux تاع les serviettes جدد، collection جديده، الله يبارك، collection جديدة جبناها لكم. Ça fait tout est disponible في Home Supplies. نعمل لكم شويه، طلق شوية مني. au moins يلحق 20 vues ونبدا ندير لهم التحيات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، حياكم الله، تحياتنا لكم وين كنتوا وين راكم وين رايحين تكونوا ان شاء الله. مرحبا بكم في Home Supplies مع nouvel arrivage. يطلق نشد معاك normal، مع nouvel arrivage، مع des produits جدد، مع des produits chic، مع des produits بسم الله ما شاء الله. جبنا لكم هذا le service café، الله يبارك فيه، 6 café au lait مع 6 café noir مع les soucoupes تاوعو، بالطبع حاجة de la qualité، حاجة الله يبارك le modèle. شوفوا الله يبارك، 6 قهوة حليب و6 قهوة كحلة بطباصه، حاجة top de top، حاجة classe الله يبارك. مع هذه genre porte-sucre ou bien porte-bonbons ou bien chocolat ou bien كيما حبيتو نتوما، حاجة الله يبارك بسم الله ما شاء الله، حاجة top de top، حاجة classe، حاجة قمة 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 والله ما شاء الله، حاجة تحفة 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 بامتياز. مرحبا بكم toujours في ولاية شلف centre-ville، رانا في la ولاية de شلف centre-ville، رانا في la rue de زلي ان شاء الله، متلاصقين مع la pharmacie حمداد، فاتحين ان شاء الله ايام الاسبوع ان شاء الله. شوفوا les modèles بسم الله ما شاء الله، عندنا 6 قهوة كحلة و6 قهوة حليب بطباصهم الله يبارك le modèle. مع هذه genre سكريه ou bien porte les bonbons ou bien chocolat كيما حبيتو نتوما. كاين هذه porte-cuillères مع les thermos. نذكركم le prix تاع les services، le prix تاعو داير le prix 890,000، 890، فيه 6 قهوة حليب بطباصهم و6 ما كغير ترقص و8 قهوة كحلة بطباصهم 890، فيه 6 café au lait ب les soucoupes مع 6 café noir ب 890,000. Les thermos فاني disponibles pour le moment. شوفوا الله يبارك le modèle، c'est bon، حطوا راشد غير بشوية غير براحتك. شوفوا الله يبارك كيفاش خرج يحمق، روح ما كان غير الخير. الحال هذاك ال pied تاعو بخاف تزلجك، لازم تقبضها فوق. روح شو دور، زيد زيد، راني قابضها، زيد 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 زيد، c'est bon. تلقى غير كيسان خويا. خلينا نشوفوا ال deuxième modèle. رفدوا لي كملوا ما رفد لي، راح نكملوا لكم la suite تاع جديد. فيما يخص هادو les serviettes راهم غير يسقسوا عليهم، راهم disponibles، à part que ال beige في ال simple ما بقاوليش، رايحين يكونوا بالك غدوه ان شاء الله ولا غير غدوه يكونوا ان شاء الله. ارفدوا لي زوج يدين خويا منه من هذا ما يعيكش، العكس ارفدوا بالعكس. شوفوا الله يبارك le modèle، والله غير تمشاو ما شاء الله parce que ال prix تاعهم هايل. وهذوك تاع رمضان كريم ما بقاولناش، كملوا لنا، بقى لنا في هذا le modèle les napperons باقيين ما شاء الله تبارك الله. شوفوا الله يبارك هذا le modèle، همه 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 وشان، le modèle classe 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 classe، فيه 6 قهوة حليب بطباصهم، 6 قهوة كحلة بطباصهم الله يبارك، toujours الله يبارك. شوفوا كيفاش هايل، le prix تاعو داير 12800، 12800 هكا، 1,280,000. واش يجي فيه؟ يجي فيه le théière 1,280,000 مامو هكا يا 1,380,000. قال لكم راجل ماشي مليون، سمحوا لي، راس ال prix تاعو. فيه البريق تاعو الله يبارك بالطبع والشان، فيه السكريه تاعو ما شاء الله، فيه الحليب تاعو، وفيه 6 قهوة كحلة، وفيه 6 قهوة حليب بطباصهم. هذا le prix تاعو ديال 13800. Modèle toujours ماشي ذاك n'importe، هذا Art Collection. كما عارفين Art Collection تخدم غير حاجة شابه ولا ما تخدمش حاجة، الله يبارك. Voilà ال modèle، نذكر لكم 6 قهوة كحلة بطباصهم، 6 قهوة حليب مع البريق تاعو مع السكريه مع الحليب، داير 1,380,000 هذا الموديل. مرحبا بكم toujours في ولاية شلف centre-ville، top de top. Les thermos كاين تاع 14000 وكاين 16000 كما بغيتو نتوما، كاين صافي كاع les modèles كاينين. مرحبا بكم. C'est bon، رجعوا خويا بلاصتو. شفتوا هذا الموديل الله يبارك. دوك نروح لكم لداخل ندير بكم جولة خفيفة ظريفة فقط لداخل. شوف كيفاش خرجوا معاهم الله يبارك هذو les serviettes كيفاش خرجوا ما شاء الله تبارك الله. جبنا لكم فاني les pétrins، جبنا لكم كاع les modèles تاع les pétrins مع les aspirateurs مع كلش، جبنا لكم كاع les modèles بسم الله ما شاء الله. جبنا لكم كاع les modèles، ها هما. دخل خويا، دخل بشوية دخل. اما les modèles الله يبارك، جبنا لكم les cocottes، جبنا لكم les robots، جبنا لكم les aspirateurs، جبنا لكم Sonashi، جبنا لكم كاع les modèles. هذو صافي راهم tout est disponible pour le moment. نذكركم مواقيت عمل Home Supplies من الساعة 8 صباحا الى غاية الساعة 10 ليلا الا لامور. صافي من 8 تاع الصباح ل 10 تاع الليل خادمين ان شاء الله، à part que الا اللي يكونوا عندنا امور ضروريه، صافي امور اضطراريه، نغلقوا قبل بنص ساعة ولا نفتحوا صباح en retard 10 دقائق ولا نص ساعه. صافي هذو امورات فقط. مرحبا بكم تشوفوا، الله يبارك، les modèles واش جبنا لكم. L'appareil تاع الخبز راها disponible، l'appareil تاع القهوة راها disponible، ايفو راها disponible، les friteuses électriques disponibles. شوفوا الله يبارك، les cocottes SEB disponibles، les pétrins كاع les modèles disponibles pour le moment. ها هما كاع les modèles راهم disponibles تاع les pétrins. مرحبا بكم معنا، toutes les modèles disponibles pour le moment. مرحبا بكم، اما les modèles كلهم متوفرين. شوفوا الله يبارك les modèles، عندنا هادو les anneaux كاينين. نروحو نديرو بكم جولة لداخل خفيفة ظريفه. L'essentiel service، عندنا هذا الموديل وعندنا هذا ال modèle. Les porte-manger هادو يتباعوا par pièce 145 والكبيرة 215، يدخلوا ال micro-ondes، ال four و congélateur. Voilà، مرحبا بكم معنا. نروحوا لكم les pétrins، les friteuses راهم disponibles في ال Moulinex، les panineuses disponibles، toujours les modèles، les cocottes Sonashi متوفرين، les cocottes SEB متوفرين. صافي كلشي كاين. مرحبا بكم معنا. عندنا les fruits ريمو كي تجي مدهم لي حتى الفاكهة جبناهم جدد. جبنا لكم فاني des autres produits كيما هذا par exemple، les modèles هذا porte ديروا فيها قدر خبز ولا كرواسون ولا فاكهة ولا كيما حبيتو. داير ال prix تاعها 40,000. موديل تاع ترك هذا، ماشي local، هذا موديل في l'importation مخدوم في تركيا. موديل هايل هايل، ما شاء الله تبارك الله. شوفوا le modèle هايل. داير، عطيني الفاكهه، عطيني الفاكهة هذوك، حطهم حتى بلاستيك هذا، attention يطيح لك هذيك. شوفوا الموديل، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. كنا دوك بعليت بس ولا بعليت؟ بالكراتين. شوفوا الله يبارك le modèle دايرة 40,000. جبنا لكم هذا الموديل، شوفوا الله يبارك شحال يوريكم في رشيد هايل. قاعدة هكا normal، شغل قاعدها normal. Voilà، تحطوهم فوق les salles à manger ولا table basse. هذا تاع tous les jours، تاع يوميا، ou bien pour les invités، les proches. شوفوا الله يبارك هايله. Le prix تاعها شحال دايره؟ 75,000. هذا موديل تاع الترك في ال premier choix، ماشي ذاك تاع ال local اللي البلاستيك تاعو معاودوا فيه الريحة وتخافوا الامراض وكاع. هذا موديل في ال premier choix داير خمسة، شحال قلنا؟ 75,000. فيه ال vert الله يبارك ها هو، وفيه le mauve داير 75,000. مرحبا بكم معنا. بارطاجيو ال live، بارطاجيو le live، بارطاجيو ال live وكثروا les j'aime باش نكملوا لكم la suite. داير 75. سيبوا رجعهم. حطها حطها، شوف كيفاش تبان. حط le mauve، شوفوا شحال تبان شابه. شوفوا، بالك تطيح عليك على الكاسي غير ترقص. شوفوا الله يبارك le modèle ها هو. هاكا يسقاموكم لزوج ب 100,000، لزوج ب 1000 دينار. عطيني ديك الزوجة رشيد، روح كمل صباحك خويا باش ما نشدكش. هذه par exemple قادر دير فيها خبز ولا تفرش هكا papier ولا عفسه ولا مغيزه مع صباح ولا. وكاين هذه ديري فيها les fruits ولا تحطيهم هكا لزوج ديكور. هكا لزوج 1000 دينار، 100,000، 100,000 les deux pièces. مرحبا بكم معنا، راح نكملوا لكم la suite toujours. جبنا لكم فان هذه la soupière، الله يبارك، بالطبع هايلين، يدخلوا لل four. هذه ال prix تاعها دايرة 220,000، 220، 220 الف. هذا le modèle تفول في ال four وفوق النار عادي. الله يبارك، بالطبع هايجه هايلة هايلة هايله، ما شاء الله. عندنا هذا الموديل فاني disponible pour le moment، ها هو متوفر pour le moment. هذا الموديل هذا داير 160,000، 160 الف. وهذه le prix تاعها دايرة 200، 220 كاع ماشي مشكل، 220,000. تستعمليها فوق النار normal، طيبي فيها، تستعمليها في ال four normal، même temps تحطي فيها ماكلتك، une soupière. عندنا هذا الموديل فاني، الله يبارك. او شحال سبيب غبرتها. شوفوا هذا الموديل، دقيقة شوفوا لكم هذا راه معمر غبرة كل مسحوا لكم باش نوريهم لكم. شوفوا الله يبارك les modèles. L'équipe ما كنتش بارطاجي في ال live، ديروا لنا les j'aime، les commentaires، le partage de live. L'équipe الله يبارك فيكم، les étoiles، وين راكم؟ بارطاجيو le live، الله يبارك فيكم l'équipe، بارطاجيو لنا live باش نكملوا لكم la suite. الله يبارك فيكم l'équipe. جبنا لكم فين هذا الموديل هاي، شوف شحال شباب، cute قاوي هاكا. شوفوا الله يبارك هذا الموديل فاني، ما شاء الله. هادو يدخلوا لل four، دو في ماكا des gratins individuels ولا كيما حبيتو نتوما، و même temps تجي soupière بال couvercle تاعها. هذه toujours تفوت في ال four وتفوت فوق النار. ها هو le modèle، شوفوا الله يبارك le modèle هايل هايل، يفوت في ال four ويفوت فوق النار au même temps. صافي تحبي ديريه في ال four مادام تستعمليه في ال four عادي، ها هو. تحبي ديريه فوق النار تستعمليه عادي. و même temps كاين تاوعو هادو genre des ramequins، le prix تاعو داير 420. كيما راه هذا مع هادو 6 ب 420,000. صافي تجي هذه مع هادو 6 تاعها ب 420,000. Modèle top de top، modèle classe قاوي. L'équipe الا حبيتو نكملوا لكم la suite، بارك الله فيكم، بارطاجيو le live. بصح هذه خويا على هواك باش تبان لهم، parce que راهي شوية مغبره، مش تبان كاع la qualité تاعها. ها هو le modèle، شوفوا الله يبارك le modèle هايل هايل. تجي une soupière مع ال couvert تاعها مع سته هذو les ramequins. هذو يفوتوا في ال four ويفوتوا فوق النار ودير فيهم هكا des gratins individuels، وهذه تفوت في ال four وفوق النار. Voilà ال modèle هاو nettoyé رشيد، شوف كيفاش يبان شباب ما شاء الله. ها هو le modèle، عطيني soupière اللي مسحتها. شوفوا الله يبارك le modèle. هذه l'essentiel شحال قلنا؟ 420. 420 ونساعدوكم فيها، les clients تاعنا نساعدوهم، ماشي مشكل كاع. هذه دايرة 225، prix تاع promo de promo. هذه le prix تاعها 160,000. غادي شو الله يبارك، شوفوا ما شاء الله تبارك الله. هذه ال prix تاعها دايرة شحال؟ 450,000، 450,000. Top de top. قلبها لهم من تحت، شوفوا شحال شابه الله يبارك. شوفوا les modèles، شوفوا la finition، modèle top de top. Même تحبي تفوتيها في ال four، ديري ولا محمرة ولا كيما حبيتي انتيا، تنجمي مدام ديري حاجة مجمره فيها et après تبري. عاود رجع، شوفوا الله يبارك le modèle. خويا جبت لي وساد، شو جيب لي وساد؟ فوت، شو موراك، فوت من هنا، فوت من هنا، روح من هنا، من هنا، روح هيا. طيب فوت. شوفوا الله يبارك le modèle، ما شاء الله تبارك الله. Voilà les qui partagez والله الله يبارك فيكم، parce que شوفوا الله يبارك صافي top. رفد لي بها غير هكا شغل ابين، شغل كيما دوك les Prestige ولا. شوف voilà الله يبارك. شوفنا ال live راهي تكوبا، partagez ال live راهي تكوبا، الله يبارك فيكم. Partagez le live، partagez le live، الله يبارك فيكم. داير le prix تاعها شحال قلنا؟ 420. 425، نصبوا لكم 400,000 ليكم نتوما 400,000. قادر ديري هنا كيما نقول par exemple مثوم ولا عفسه ولا اللي حبيتي، وقادر تشري هكا ديرهم انت تصنعي service لروحك مدام. شوفي شفتوا هكا بيدك الزوج ولا جد منا العكس من جهة ولا منا كيما طلع. شوفوا الله يبارك، والله ما شاء الله. قادر هنايا ديروا par exemple الشربه ولا ديروا هكا مثوم ولا ديروا هكا جلبانه ولا اللي حبيتو نتوما. Après تسيباري في هذو les modèles عادي هكا. شوفوا الله يبارك، قادر ديري كيما نقولوا هكا اربعة معاه ولا سته، يجي كان service ما شاء الله تبارك الله، top de top. تجي une soupière مع هذو les assiettes تاعها ما شاء الله تبارك الله. ها هو le modèle، le prix تاعو داير 128,000 la pièce، وهذه 420,000. وعندنا حتى هكا تاعو، oh là là، oh là là، دقيقة شو رشيد باش نورو هذا معاهم. هذا فين تاعو يجي معاه، هذا جو هكا اللحم الحلو ولا بوراك ولا des sauces ولا فين يجي معاه ما شاء الله. صافي جيتكم top de top. C'est bon le modèle، رجعوا رشيد، هذاك راه disponible pour le moment. مرحبا بكم معنا. عندنا بزاف des produits جبناهم جدد. مرحبا بكم معنا l'équipe، مرحبا بكم معنا على الكل، مرحبا بكم. Partagez ونا tout doucement. كمل الصوت تاعك، عطيني ندير معايا هذه. جبنا لكم فين هذه شفتوها وريناكم تاع 168. شوفوا الله يبارك le modèle، شوفوا le modèle ما شاء الله تبارك الله. تبريزونتو عليها انتم عفسه اللي حبيتو انتم، تجيكم حاجة moderne، حاجة ماشي دايرة خلاف، حاجة الله يبارك. شوفوا ما شاء الله تبارك الله. Il faut انتم تماريو صوالح، انتم تبدعوا، مش تستناوش الناس وكاع. قادر هذه دير l'assiette de table، ديروا تحت حاجة سخونة، قادر تحت les assiettes، قادر تحت la soupière، وقادر par exemple هذا الموديل اللي شريتو porte-fruits كي راح نشروه ان شاء الله، قادر تحت كيفاش تجي شابه. شوفوا الله يبارك. صافي انتم تبدعوا، ما تنسناوش للناس يوروكم. شوفوا ها صافي هذه les assiettes de table يشريهم ما راحش يندم فيهم اطلاقا. قادر الصالون، la cuisine، ديروهم في les chambres، وين ما طلع لكم ديروهم، parce que هذا الموديل راه tendance tendance وما يديموداش à vie. صافي c'est bon رجع. شوفوا الله يبارك، ها هو le modèle. راح نرجعوا لبلاصتو ونكملوا لكم la suite. عندنا بزاف la suite تاع جديد، mais ما عرفتش واش نوريكم. هذا ال modèle catastrophe، catastrophe naturelle، catastrophe. هذا ال modèle catastrophe catastrophe. شوفوا الله يبارك le modèle ما شاء الله تبارك الله. شوفوا le modèle، شوفوا le modèle ها هو. مرحبا بكم معنا، مرحبا بكم l'équipe. هاجيره HD، وين جاي المحل؟ وعليكم السلام اختي هاجيره، مرحبا بك. رانا شلف اختي، la ولاية de شلف، centre-ville، رانا في la rue ديزلي. ام جمال سلام، وين جاي المحل من فضلك؟ ام جمال رانا شلف اختي، شلف madame، la ولاية de شلف، centre-ville، رانا في la rue ديزلي اختي ام جمال. مرحبا بك معنا، مرحبا بك ام جمال، ما شاء الله تبارك الرحمن. شكرا نورسين، شكرا لك اختي، حياك الله. شكرا نورسين، بارك الله فيك وفي ايامك. مرحبا بك اختي ام جمال. تحفة تحفة تحفه، الله يبارك فيك ام جمال. ام جمال ربي يبارك ما شاء الله. شكرا ام جمال، وراكم في القيمه، الله يبارك فيك. شكرا ام جمال. سي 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 السلام خويا، تعيش. كاين توصيل؟ كاين توصيل الى بعض الولايات. سي سي top، الله يبارك في ايامك، شكرا بارك الله فيك. رجع خويا تعيش. سي سي d'accord répondre لك ماشي مشكل. ام جمال top، الله يبارك فيك ام جمال، ربي يعطيكم الصحه. سلعه سلعه ما شاء الله. شكرا همسة مطر، همسة مطر، شكرا. الطراشن شحال؟ 6 6 ب 100,000 اختي راضيه، راهم prix هايل. راضية علواش 6 ب 100,000. توصيل كاين سي cocotte سب prix s'il te plaît. ال prix اختي كيما حبيتي كاين. عندنا سب باقينا فيها 3 modèles pour le moment. عندنا هذه فيها 7.5. 7 الوات ونص، دايرة 3 ملايين و680 في le vrai SEB، جاية داخل inox مع كسكاسها ما شاء الله. باقي لنا deux، reste deux، دايرة 3 ملايين و680 meilleure. عندنا هذه cocotte SEB جاية plat كيما الطاجين ما شاء الله، دايرة 3 ملايين و980 فاني ما شاء الله تبارك الله مع الساعة تاعها. وعندنا هذه فاني SEB، هذه داخل جاية jour تيفال. attends نوريها لكم، ما تقلقوش، حطها هنا. هذه والله ما تستنى كاع، ما تتمشى ما شاء الله، كنا مخليينها. cocotte SEB prix s'il te plaît، le prix راني نقول لك اختي ماشي مشكل. واش بلاصة ارفع تحية امامك سكيكديه، مرحبا بك اختي، مرحبا بناس سكيكده، رانا شلف centre-ville. الله يبارك ما شاء الله، ربي يبارك فيكم، الله يبارك فيك ام جمال، ام جمال كل شيء عندكم top، الله يبارك في ايامك، شكرا. وين البلاصة اكرم؟ رانا شلف centre-ville، شلف centre-ville. ام جمال top de top، شكرا ام جمال، بارك الله فيك. ام تسنيم السلام عليكم، هذيك تاع اللوح ما شفتهاش كي جيت الساعه. ام تسنيم انت ما حبيتيش تدخلي، وقفتي غير عند الباب ورحتي، كنت دخلتي كنت شفتيها. مرحبا بك ام تسنيم، ماشي كاع مشكل. ها هو le modèle، الله يبارك، ها هو le modèle. درتي غير ال versement ام تسنيم وسكيفيتي، ما حبيتش تدخلي. ام ساره الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك في ايامك ام ساره. الحاجة ليلى السلام عليكم اخي عبد الرزاق. وعليكم السلام الحاجة ليلى، تحياتنا ليك، هذه غيبه، هذه غيبه، ان شاء الله تكوني بخير وعلى خير. حبست لي قلبي كي طاحوا في النجيل، تقول انا طيحتهم. وين في النجيل طاحوا؟ وين في النجيل طاحوا؟ ضربك ايه هذوك تاع الخضرة اللي عاود شفت ال live retard. حبست لي قلبي كي طاحوا في النجيل تقول انا طيحتهم. الله يبارك فيك صافا ميل، شكرا صاف مي صاف سمايل، هكا سمايل صاف سمايل، شكرا بارك الله فيك. c'est normal، ما نحبوش كاع خساره. ان شاء الله نزوركم، راني في عين دفله. ام جمال بارك الله فيك، شكرا اختي بارك الله فيك، مرحبا بك، شكرا بارك الله فيكم، شكرا. كنزه مساء النور والسرور من بلجيكا، روعه في القمه، الله يبارك فيك شيماء، الله يبارك فيك شيماء لزمي، هكا مرحبا بك اختي، مرحبا بك، ان شاء الله تجي تصومي بخير وعلى خير. السلام عليكم، انا ثاني علواش، الله يبارك خير الناس، هاي famille كبيرة علواش، الله يبارك. قطرة الندى السلام عليكم، وش كل شيء شباب ما شاء الله كاين عندكم مقلة هوية، عندنا انواع، الله يبارك في ايامك الحاجة ليلى، شكرا. انا نسكن في عين دفله، ان شاء الله نزوركم، مرحبا بك في اي وقت اختي. ها هو le modèle، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، هذه اروع مما تتصورون. هذه حبه كانت مبيوعه الاخت واسمها اخت صفصاف، ولكن دارت له هي annulات، كان عندها امور، ان شاء الله ربي يسهلها ان شاء الله. بقات حبه. ها هو le modèle، شوفوا الله يبارك. حبيت نوريكم حاجة ونسيت واش هي. هذيك les épices كحلة كملت لنا، عطيني سكابو خويا نجبد لهم ديك النهار، نوري لهم الخضراء اللي كانوا يسقسوا على ال noir. والله غير بعناها البارح وبعنا اليوم وبعنا منها ما شاء الله، ما قعدتش كاع ما شاء الله. الله ربي يوفقكم، الله يبارك فيك. يا صار انا ما ندخلش، ها صح انا نخاف الى نطيح كاش حاجة كي ندخل ما نبغيش نخسر عليك وعلاه. الله يبارك فيك ام تسنيم، بارك الله فيك، شكرا على بالنا برك نبسط مع اختي، مرحبا بك في اي وقت. صافي قلتي لي ما شفتهاش، ما حبيتيش تدخلي، pas plus، ما تزعفي اختي ولكن مع اخوك. الله يبارك فيك ومرحبا بك. واش قالت لي هذه؟ سلام خويا، هذوك طواجين شحال شحال؟ اما موديل اعطيني غير كرسي ولا تسكابو، عاود هبط لي غير الفالوك باش يشوفوها. هذه ها هو le modèle، الله يبارك ما شاء الله تبارك الله، هذا top de top. وعليكم السلام، كي راكي؟ مرحبا بختي، ماشي مشكل كاع، مرحبا بك، لاباس غياك بخير اختي؟ الحمد لله، مرحبا بك. ايه les vidéos تاعك شغل جايين على كافي. شوفي غير براحتك. هكا بصح بالطول. rectangle كاين. هكا واقيلا. شحال يديروا هذو؟ يتباعوا بالحبه ويتباعوا ب la série. شحال الحبه؟ بالحبه كاين صغير 780، كاين moyen، voilà هذاك صغير 780 وكاين moyen وكاين كبير اختي، كيما بغيتي كاين. ولا كاع فيهم اليدين؟ كاين بلا يدين، non كاين هذاك يوريك déjà حاطين في الدخلة ما شتيش فماك. non non، ما فيهش اليدين. واش توري هذاك اللي حاطينه في دايرين فيه هذاك الموديل ولا اللي راه فيه ال service فني، les deux modèles وريهم اخويا. عليكم السلام خويا، تفضل مرحبا بك. ام حدك اخي، فماك حدك، ام غير فماك في ال côté حدك. وينو هذا اللي rond هذا؟ ام فماك كاين هذوك اخي inox، هذوك اخي دايرين 200 mille، هذوك français يجدوا لك السخون والبارد. كاينه من تحت شتو فماك تحت فما من هنايا، من قدام شويه، قدام هنا شويه، زيد غير شويه. ال moyen تاعو؟ فماك عند يدك كاين moyen، كاين صغير وكاين كبير. هذاك هو ال moyen تاعو اختي. هذا هو ال moyen. داير 780 هذاك ال moyen تاعو، non moyen كاين صغير عليه. هذه حماية. هذاك شد لك البرد، شد لك السخون. تبغي تفوتي تفضلي اختي، تفضلي مرحبا بك. كاين في ال moyen هكا الموديل، بصح هذا بان لي صغير شويه. ذاك كبير كاع شفتيها وفماك. كبير c'est trop. كاين هذاك، كاين اخي اللي حدو هذاك، ها؟ اللي حدو شتو متلاصق معاه ال noir. هذا؟ ايه بصح نفس الموديل. ايه كيف كيف. هذا ال rond ما يساعدكش، ال rond ما يساعدكش اختي، ال rond فين شباب ال rond. هذا شحال هذا هكا؟ داير 1,480,000. هذا. بصح حاجة de luxe، هذاك في ال premier choix تاعو، ما يحول لك ما والو، يبقى لك كيما راه. جبدي جبدي، شوفي شغل حاجة تحفه. même يديه ينقلع، تحبي تستعملي بلا يدينا. D'accord. يدي فيزا ومن فماك تستعملي عادي، صافي تستعملي هاك وهاك. كاين هذاك وكاين هذا les modèles اللي جبنا. هذو فين شابي؟ ما عجبوش هذو؟ مش باغي، ماشي لازم miroir، miroir استعمليه.